في نوفمبر تشرين الثاني 1809 أبحرت سفينة من لندن متجهة إلى العاصمة الأسكتلندية أدنبرا، وكان على متنها شاب ذو شعر أحمر يسافر مع عمته. وصار لاحقا كبير الجراحين العسكريين في المستشفى الملكي، وأول جراح بريطاني يجري عملية ولادة قيصرية ناجحة، كل ذلك دون أن يكتشف أحد أنه أنثى. بعد دراسة الطب في جامعة أدنبرا، صنع جيمس باري لنفسه مسارا مهنيا مميزا، وترقى إلى منصب المفتش العام للمستشفيات، وخدم في جميع أنحاء الإمبراطورية البريطانية، وعرف عنه أنه كان مدافعا عن الرعاية الصحية للسجناء ومرضى الجذام. لعب الحظ دورا كبيرا في تغيير حياة مارغريت حين تلقت والدتها خبر وفاة شقيقها جيمس باري الرسام والأكاديمي الملكي في لندن عام 1806، تاركا وراءه أموالا للورثة. انتقلت مارغريت ذات 18 عاما حينها ووالدتها إلى لندن، والتقتا بأصدقاء باري الذين أعجبوا بذكاء الشابة مارغريت واهتمامها اللافت بالتعليم، في وقت منعت فيه النساء من معظم التعليم الرسمي، ولم يسمح لهن بممارسة الطب. ومع تأكدهم من شغفها وقدراتها العلمية، وضعوا خطة لمارغريت لمتابعة التعليم، وعلى وجه التحديد دراسة الطب، بعد انتحال اسم خالها الراحل. بعد 3 سنوات لم تعد مارغريت بولكلي موجودة، وأبحر بدلا عنها جيمس باري الجديد مع والدته التي أصبحت عمته على متن سفينة متجهة من لندن نحو أدنبرا عاصمة اسكتلندا. اختار باري بمساعدة أصدقاء خاله التوجه إلى أدنبرا باعتبارها المكان المناسب لأي شخص يرغب في دراسة الطب، حيث كانت الجامعة تعد أرقى كلية طب في المملكة المتحدة وواحدة من أفضل الجامعات في العالم. بدأ باري حياة جديدة، والتحق بكلية الطب وحصل على شهادة الطب في عمر 22 عاما، وبعد تخرجه واجتياز امتحانات الكلية الملكية للجراحين التحق بالجيش، واستمرت مسيرته المهنية المبهرة لمدة 50 عاما من بريطانيا إلى جنوب أفريقيا، ثم منطقة البحر الكاريبي إلى كندا. كان باري يحاول التخفي من خلال ارتدائه معطفا في جميع الأوقات بغض النظر عن الطقس، مع أحذية رجالية عالية واستخدام صوت مستعار مميز عالي النبرة. بدأ باري مسيرته العسكرية في عام 1813 مساعدا في مستشفى للجيش البريطاني، وسرعان ما تمت ترقيته، ثم خدم في جنوب إفريقيا لمدة 10 سنوات. كانت مهارات باري الطبية غير مسبوقة، فقد كان جراحا ماهرا، أجرى أول عملية قيصرية ناجحة، حيث نجت الأم والطفل في وقت كانت فيه الولادات القيصرية تجرى في الغالب لتوليد أطفال أحياء من أمهات متوفيات، أو بشكل مأساوي أكثر لتوليد أطفال متوفين من أمهات متوفيات. وفي عام 1857 وصل إلى رتبة المفتش العام المسؤول عن المستشفيات العسكرية. في ذلك المنصب تجلت إنسانيته، فكافح من أجل الصرف الصحي المناسب في المستعمرات الأفريقية، ودافع أيضا عن طعام أفضل ورعاية طبية مناسبة للسجناء والمصابين بالجذام. توفي جيمس باري يوم 25 يوليو تموز 1865 متأثرا بمرض الزحار، وهو مرض معوي معدٍ، وكانت آخر أمنياته أن يدفن بالملابس التي مات فيها، لكن تلك الرغبة كانت مخالفة للمعتقدات السائدة حينها. وعندما خلعت الممرضة ملابس الطبيب لتحضيره للدفن، اكتشفت أنه أنثى، ومن علامات التمدد على البطن تبين أنها أنجبت مرة واحدة، ودفنت مارغريت في مقبرة كنسال جرين شمال غرب لندن. هذه كانت حكايتنا لليوم. إذا أعجبتكم وحابين نعمل كمان حكايات زيها، اكتبوا لنا بالتعليقات. شكرا لمتابعتكم، كان معكم أخوكم سيف، والسلام عليكم.